أهلا عسلامة مرحبا بكم في البروجي اللي مع بعضنا لو دي إلكترونيك. لو دي إلكترونيك شيش بيش نعرف كي تلانسي شيش بيش نتاعك باش تحصل على عدد كومبري بين الواحد والستة. العدد نتاعك قلنا باش يكون كومبري بين الواحد والستة. باش نحصل لافيشاج الصحيح نتاع العدد نتاعك لازم يكون عندنا ساتلات. الساتلات نتاعنا جينا مثلا شيش بيش نتاعنا في الفورمة دي اللاد اللول بورت نيميرو 1 حتى يكشف الدغنية لاد اللي هي بورت نيميرو 7. باش يحصل لافيشاج نتاع العدد نمرو واحد، معناتها اللاد كات لازم بورت نيميرو 1 بقيت لي لاد بورت نيميرو 0. معناتها قلنا الكات باش تكون 1 باقي الليدات باش يكونو 0. إذا كان عدد 2 معناتها الأن والسات باش يكونو 1 والبقية 0. الأن والسات 1 والبقية 0. العدد 3 اللي هو الأن والكات والسات 1 والبقية 0. الأن والكات والسات 1 البقية 0. بالنسبة للكات اللي هي الأن 5 3 7. الأن والتروا والسانك 7 والبقية 0. بالنسبة للسانك اللي هو الأن 3 4 5 7. الأن والتروا والكات والسانك 7 والدو والسيس 0 والدو والسيس 0. هذا السانك. بالنسبة للسيس اللي هو 1 2 3 5 6 7 1 والكات 0. الأن والدو 3 4 0 5 6 7 5 6 7 باش يكونو 1. هذا التابلو نتاعو ليس نسحقوه. نجمو نقولو هذا التابلو نتاعنا اعتباره نجمو نمثلوه هو ماتريس 6 ليني و 7 كولوم كيما نشوف من 1 حتى ل 7 من 1 حتى ل 6 اللي هما 6 ليني 7 كولوم. جينا مثلنا هذا التابلو نتاعنا في الماتريس هو سميناه بي 6 7 اللي هو ماتريس بي دو 6 ليني 7 كولوم. ولي فالور اللي لقينا هكا نفس نحطيناهم فوق. بالنسبة للمونتاج نتاعنا حطينا اللاد الأولى في البين نيميرو 2 نتاع الأردوينو، وآخر لاد اللي هي اللاد نيميرو 7 حطيناها في البين 8 نتاع الأردوينو. وشكون خدمة كيف 2 على اللاد الأولى 3 على اللاد الثانية والكات على اللاد الثالثة حتى يكشي للويت اللي هي على اللاد السابعة. البروغرام نتاعنا هكا شو يقول. إذا كان أنت باش تنزل على البوطون بوسوار شو باش نعمل هكا على البروغرام باش نختار valeur aléatoire compris entre 1 و 6 و entre 1 و 6 باش نحصل الافيشاج نتاعو. دوكا بالنسبة للسكتش نتاع البروغرام نتاعنا نفهمو أكثر. الماتريس اللي لقيناه قبيل في التابلو حطيناه كيف هو كيما تشوفو int على خاطر هو التابلو دونتيي 0 و 1 اللي هما عدد دونتيي. int matrice B 6 7 6 ليني 7 كولوم. وحطينا التابلو نتاعنا كما هو بين كل عدد بين الزيرو والأن وبين الزيرو والزيرو نحطو فيرغول وبين كل ليني معناتها بين كل تابلو نحطو فيرغول. هاك حطينا int بين من 2 حتى يكشي الويت اللي هما هاذوما الصورتين نتاع الأردوينو. حطينا باش ما نقعدوش في كل مرة نحطو int مثلا بين 1 يتقال 2 int بين 3 يتقال int بين 2 يتقال 3. حطينا الكل اللي في التابلو int بين يتقال من 2 حتى يكشي للويت كما نشوف هنا هكا. اللي هما من 2 حتى يكشي للويت اللي هما الصورتين نتاع الأردوينو. وعنا int بروميير بين يقرا 2 تنفهموا بالضبط شنو نستحقولها. و int بوطون بين يقرا 13 اللي هي البوطون بوسوار نتاعنا. void 6 for int e من 0 حتى يكشي ل 6 e بلس بين مود بين e output معناتها هالعدد هذوما من 2 حتى يكشي ل 8 خاطر نعرفو الانديس نتاع 2 هي 0 والانديس نتاع 8 هي 6 معناتها باش نباركولي التابلو تاعنا من 0 حتى يكشي ل 6 باش يكونو هذوما الكل يقعدو سورتي. وبين مود اللي هو البوطون بين نتاعو اللي هو على البرش 13 باش يكون اونتري void loop. الفويد لوب نتاعنا if digital read بوطون بين يقال هاي. إذا كان أنا نزلت على البوطون بوسوار نتاعنا عطيتو الفالور 1 باش يكون لأن هاد الكومباريزون صحيحة 1 يقال 1. إذا كان الكومباريزون نتاعو صحيحة باش تدخل باش تدخل في التريتمون نتاعو باش تشوفها كيفاش. حطيت هكا ديسبلاي بي راندوم 1 7 راكم شنو ديسبلاي 7
راندوم 1 و 7. اش معناتها تكون راندوم 1 و 7؟ معناتها اللي هو باش ياخذ فالور كومبري بين ال 1 و 6، عدد محصور بين 1 و 6، يا 1 يا 2 يا 3 يا 6. ديسبلاي بي معناتها هالعدد هذا يا الفالور اللي باش نلقاو هنا كومبري اونتر 1 و 6 باش نلعبو بيه على الماتريس بي. دخلنا للفونكسيون تاعنا void display p وخذينا الفالور اللي باش نلقاو في الراندوم 1 7 for int e من 0 حتى يكشف 6 e بلس بلس. علاش من 0 حتى يكشف 6؟ على خاطر نعرف البروغرام تاعنا اللي هو فيه 6 ليني. هي الفالور باش نلقى هنا في مثال لقيت من 10 في راندوم 1 7 لقيت 3. لقيت 3 معناتها لازم يمشي للماتريس نتاعو، يمشي للماتريس نتاعو للتابلو يلي باش يعمل لك الافيشاج نتاع العدد نيميرو 3. نرجعو لهكا شويه نشوفو اللي العدد 3 اللي هو 1 2 0 1 2 0 1 معناتها لازم يمشي للتابلو يلي فيه العدد الكومبينيزون هذيك اللي قلنا احنا 1 2 0 1 2 0 1 اللي هي الانديس نتاعها في الماتريس نتاعك ماهيش 3 اللي هي 2. علاش؟ خاطر اول وحده في التابلو نتاعك تدخل انديس 0 تدخل انديس 2 تدخل انديس 1 تدخل انديس 2. معناتها تشوف ان هكا اللي 3 الانديس نتاعها في التابلو ماهيش 3 اللي هي الانديس نتاعها 2. اش عمل هكا؟ خذ يا الفالور يا باش نلقاه باش نعملو موان 1 ديجيتال رايت اي بلس بروميير بين. علاش انت بلس بروميير بين؟ نعرفو اللي هي اي نتاع اول وحده 0 0 بلس بروميير بين 2 واخر وحده 6 اللي هي باش تولي الاي 6 بلس بروميير بين اللي هي 2 اللي هي باش تعطيك 8. معناتها 2 باش تعطيك 8. معناتها لان هكا باش تعمل ديجيتال رايت معناتها باش تكتب على لي بين اللي محصورين بين 2 و 8. اش معناها؟ معناتها باش تكتب لنا هكا على الليد نيميرو 1 حتى تكشي للليد نيميرو 7. شوف باش تكتب عليه باش تشوف هالكونديسيون تاعنا هذه على الماتريس بي فالور موان 1 دو اي ايكال 1. اذا كان هالكونديسيون تاعنا هذه فيريفيي اش معناها؟ معناتها هل باش تلقى لنا اي بلس بروميير بي باش ياخذ هاي. اذا كان هي غلطه باش ياخذ لو بوندون اون دولي 20. معناتها باش تكون دولي صغيره باش ما تشوفش الليد نتاعك كيفاش يشعلق. تشوف مثال احنا خذينا عدد قلنا 3 باش تمشي للتابلو نتاعو ما تمشيلوش بالفالور نتاعو باش تمشي بالفالور موان 1 عليني بي دو فالور موان 1 نمشي للتابلو نتاعو بي دو فالور موان 1 اللي هو قلنا 3 موان 1 باش نلقى 2 معناتها 0 1 2 باش يمشي للتابلو باش يمشي للليني هذه نيميرو 2 وباش نعمل باركور نتاعها بارابور اي معناتها بارابور الكولون تويكا مشينا ديريكتومون حتى خذي الفالور فيكسيه لنا هكا في الفالور موان 1 2 نمشي ل 2 تويكا باش يلعب على الكولون بيشوف البي دو 2 دو اي البي دو 2 دو 0 اللي هي ال1 بيشوف اسكو ايكال 1 فيريفيي معناتها هاي معناتها الليد 1 باش تاخذ نيفو يشوف تويكا الفالور البي دو 2 دو 1 اللي هي 0 اسكو 0 ايكال 1 فو معناتها باش ياخذ لو معناتها باش ياخذ نيفو با الليد الثانية 0 الليد الثالثة 0 الليد الرابعة 1 الليد الخامسة 0 الليد السادسة 0 والليد آخر ليد 7 باش يحصل هكا الافيشاج تاع العدد 3. وهكذا البروغرام وين انت تعمل امبولسيون على البوطون بوسوار يدخل للبروغرام تاعو ياخذ فالور واحدة أخرى يهزو للفونكسيون تاعو ديسبلاي بي يمشي الفالور يشوف الفالور هذاك في وسط الماتريس تاعو تحصل الخدمة. نورمالمون مفيها حتى شي